السلام عليكم أخي الغالي أختي الكريمة، رددوا معي ثلاثا: لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ومعناها لا معبود بحق إلا الله سبحانه وتعالى. أرسلها للي عندك 5 أو 10. هل تعلم أن خلال ساعة واحدة بإذن الله راح يكون 10,000 شخص يقولون لا إله إلا الله وعلموا معناها؟ كل هؤلاء بإذن الله في ميزان حسناتك. أخلص النية لله وأرسلها وقل اللهم إنها عني.